تسوون هيجي، راح تنسون الانسبكشن بالبيشن حيقول لك ارجع. فانتم اول شيء انسبكشن يعني لا ترتبكون ولا شيء، انسبكشن بالبيشن خلصتهن. هسه اني اجي عندي سماعه هاي نزعتها، من انزع سماعه اخلي اصبعي هيجي حتى ما انسى. زين هسه هاي سماعه مع اسكالتيشن تعرفونها بيل ودايفرام. هاي من هنا الهيج صاير يعني كانه مويه الخشم، انا هيك حافظها حتى ما انساها، خلها هيجي. زين اشيكها يعني بيها بيل ودايفرام، تاكد منها. زين هذا قلنا ايدنا من نزعنا السماعه احنا مسوين ايدنا هيجي حتى شنو تسوون تايمنج، لان نوبات تسوون اوسكالتيشن كامل وانتم مخلين يديكم على الكاروتيد. هاي كل شيء يحاسبون عليه، يحبون يشوفون التايمنج مالتكم. زين بس انا عندي مثلا اوسكالتيشن، عندي الاريا اللي راح نسويهن. بس ازحم عليك راسك شوي من هنا حتى على الكاروتيد اضغط. هسه انا سويت تايمنج، هسه كان مستيثم مخليها اني على المايترال زيت شيء اللي حافظينه. زين تراي كاسميك اكو ايربس اريا هم نوبات تسمعوها هنا، عندكم سكند رايت وليفت يعني هو زد شيب هيجي. فعندنا هنا عندي هنا اكو ايربس اريا هنا وعندي هنا وهنا، هاي المناطق. زين هاي سمعتها شنو بالدايفرام. تبقى بعد شو عندي؟ عندي عندي اكو يعني فالفات ينسمعن بطريقه خاصه. عندي الام اس والاي ار. الام اس حتى ما تنسوهن. هسه اني الام اس شلون اذا مال مايترال ستينوسيس. مايترال ستينوسيس هو هم يعني بالفيث انتركوستال بالمايترال اريا ينسمع بالبيل. فمن اجي اريد اسمع الام اس اقلب السماعه. انا شلون حافظها انه الام اس؟ ام اس هسه انا مسوي تايمينج، من اريد اسمع الام اس خليتها مثلا على المايترال اريا، من قلبت السماعه اقلب المريض وياها قلبه بقلبه. اسحب عليك تقدر تتحول من هنا وايدي من هنا هيك اسمع. زين بالبيل تنسمع ارجع بلا زحمه عليك. عندي بعد شنو الاي ار اورتيك ريجيرج، يقعد لازم يقعد بلا زحمه عليك. زين الاي ار شلون تسمعون؟ راح هسه احنا سمعنا ام اس قلبنا هالسماعه نرجعها السماعه عدل. انا حنسمع الاي ار هاي من هنا مكانها. شو اقول له؟ يعني يقعد زين يذب النفس، ذب النفس وهولد ذبه طلعه وهولد بريث. هاي احبس نفس اخليه هنا ولينينج فورورد، اخليه ينام على السماعه يعني هيك نايم على السماعه من سمعه. زين خذ راحتك. هذني يعني يسموها سبيشال مانوفر للفالفات معين يعني. للاي ار تقعدون عرفت ايدك بالبدايه ياخذ نفس حتى ما ياخذ نفس يذب. احنا المهم هو اكسهيل وهولد ذا بريث. اكسهيل هولد ذا بريث يعني يذب النفس يقطع وينام على السماعه. قول له يعني هم تمتحنون ما راح شو اسمه تقول له تقدم لي قدام شو تقول له نام على السماعه هيك. زين حتى يتقدم لك. قلنا المايترال ستينوسيس مالتي اسمعها بالبيض يعني راح اقلب، من اقلب سماعتي على البيض اقلب المريض وياه حتى اتذكرها. ودائما تايمينج لا تنسون التايمينج. عندكم شنو بعد؟ عندنا الراديشن، عندكم المايترال ريجيرج اللي هو بالفيث انتركوستال. وين الراديشن مالته؟ الاكزيلا. اسمع الاكزيلا مثلا انا هنا سمعت هسه مرمر. زين سمعت مرمر الحقها هنا للاكزيلا هاي الراديشن مالته. زين سمعت مرمر هنا بالاورتيك تايمينج لا تنسوا. انا ما مخلي تايمينج مثلا سمعتها هنا سمعتها بالاكزيلا. عندي مال اورتيك ستينوسيس بالسكند انتركوستال سبيس مثلا سمعناها هنا اصعد اسميها من اوسكالتيشن للكاروتيد العام. زين على مود بروي الراديشن مال اورتيك ستينوسيس للكاروتيد، المايترال للاكزيلا راديشن. يعني ذني المطلوبات عاده منكم. زين كاوسكالتيشن. شو التايمينج؟ التايمينج يعني هاي شو تسوي؟ هسه انت من ذا اسمع اني اس 1 واس 2 ايش ما ادري هذا اسمع هنا ضربتين ايش ما ادري هاي اس 1 هاي اس 2 اللي تجيك ويا البلس ويا الضربه هاي اس 1. هاي على مود المرمر بعدين سيستوليك لو دايستوليك. بالامتحان شلون؟ الامتحان حيجيبوا لكم بان سيستوليك اذا جابوا شو اسمه عاده يجيبون بان يعني ما يجيبون اصعب. ان احنا هم يجيبون لو بان سيستوليك لو مال اورتيك ستينوسيس اللي هي ايجكشن سيستوليك مرمر. ف الامتحان دا اسوي تايمينج انا هاي المرمر دا اسمعها ما دا اعرف شنو هي المرمر. زين فمو خليت ايدي اذا المرمر تجيني ويا الدقه ويا
بلس دا احسه فهاي سيستوليك. اذا تجيني ورا بشويه هاي دايستوليك. زين هسه خليت انا دا اسمع صوت غريب، هذا دا يجيني ويا الدقه مال جوا اصبعي مال كاروتيد لو لا؟ اذا ويا هاي سيستوليك، اذا ورا هاي دايستوليك. على مود التايمنج انا نسميه تايمنج. بالامتحان يركزون عليه يعني نوبات احنا كنا ننسى نسوي اوسكولتيشن وجينا ناسيه، فانت بنت تنزع السماعه راسا اخلي اصبعي هيك عندي تايمنج انا. زين هذول تقريبا يعني مال فالفات. اكو بيهم بالتشيس هم يعني بالاخير كارد اكزاميشن يسمعون اللانج انه كثير تشيست او هيك. هاي تقريبا غطيناها. زين بعد